بكم الناس الكل معايا في مشروع ارفي ناتور، ومعكم انيس الورداني مانجر ارفيا. اليوم باش نوري العباد الجدد اللي دخلوا معنا في الشركه باش كيفاش يعديو اون كوموند في ارفي ناتور. الكوموند نتاعهم الاولانيه كيفاش باش يعديوها. دونك ساهل برشا، تمشي لجوجل كروم، تدخل نافيغاتور جوجل وتكتب ارفيا ناتور. ارفيا ناتور باش تدخل للسيت ارفيا، وينجم كل واحد يبعث لك السيت ديريكت، معناها بالليان تدخلوا ديريكت من غير ما تدخل بالجوجل. انا ما يعرفش يدخل للسيت ما عندوش ليان، يكتب ارفيا ناتور على جوجل، يعمل اونتري، يجيك هنا السيت ارفيا ناتور برودوي كوزميتيك اي اليمونتير بيو ناتوريل. تكليك عليه، كليك على السيت هذا، هنا تدخل يعطيك سيت ارفيا. دونك بالاورديناتور كيما تشوفوا يظهر لاكوي كوزميتيك ناتوريل بارفان كومبليمون اليمونتير ماكياج وسباس كونسيي. بالتليفون تلقى كان كلمه اكاي هكا، تنزل على الاكاي يظهر لك المنيو هذا الكل. انت باش تدخل للكونت نتاعك ما تدخل كان على سباس كونسيي، تكليكي على سباس كونسيي، تمشيش بلاصه اخرى، تنزل سباس كونسيي. بس بعد ما تنزل لسباس كونسيي هنا باش ندخلوا ليدونتيفيون تاعنا، وهنا المود باس. كل انسان يدخلك للشركه يبعث لك اوتوماتيكمون ليدونتيفيون تاعك اللي هو تي نمر بطاقه التعريف، ومن لوطا يعطيك دخل المود باس اللي باش يبعثها لك. دونك هنا نحطوا تي نمر بطاقه التعريف، اكزومبل عملنا تي نمر بطاقه التعريف، ومن لوطا نحطوا المود باس. غالبا المود باس تنجم تحطوا اسم قدامه نمرو تليفون باش تسهل على رواحكم. ومن بعد كل واحد ينجم يبدل المود باس نتاعو كي يولي يفهم مليح في اللوجيسيال. باش نعملوا بعد نعملوا كونيكسيون. دونك هنا نحطوا تي نمرو بطاقه التعريف، التي لازم راهو قدام نمرو بطاقه التعريف، ما كانش ما يتعداش، ما تنجمش تدخل الكونت نتاعك ومن لوطا تحط مود باس نتاعك. ننزلوا كونيكسيون، ننزلوا على البوطون هذا كونيكسيون، فوالا هكا توا دخلنا للكونت نتاعنا. باهي اول ما باش تطلع لك لاغريمون ديستريبيسيون اي ريغلومون ارفيا. دونك ريغلومون ارفيا هنا يقول لك كيفاش تربح في ارفيا، كيفاش شنو لي زافونتاج نتاعك، وفي نفس الوقت يقول لك راهو ما عندكش حق تبيع كان بري كاتالوج، ما عندكش حق تطيح السوم، لا تعلي لا تطيح السوم على البري كاتالوج. اللي باش تحب السوم ارخص ساهل برشا، دخلوا للشركه يشري ارخص، ولا تحلوا كونت يولي يشري ارخص من الشركه، اما انت ما عندكش حق تبيع له لا ارخص لا اغلى. ودونك اش تعمل اول ما تدخل هنا؟ تعمل جاكسبت، تقرا لي دوني نتاعك كيما تشوف لي ريغلومون الكل، ومن بعد تحط جاكسبت، ومن بعد تحط فاليدي. كيف هنا فما هكا تيليشارجمون لو ريغلومون ارفيا، تنجم تدخل له هذايا تيليشارجيه وتقرا في عقلك من بعد. دونك هنا شنو نعملوا؟ باش نعملوا فونت، باش نعملوا كوموند نتاعنا الاولانيه. الكوموند نتاعنا الاولانيه هي توا بروموسيون قيمه 80 دينار، هي نورمال 150، توا فما بروموسيون قيمه 80,000 للناس الكل. اقل حاجه تعمل كوموند لازم تعملها 80 دينار، تشريها ب 20% ريميز، ترونسبور يجيك بلاش جراتوي، ومعاه كاتالوج بلاش. باهي تاخذ 20% ريميز صحيح 20%، لكن فما 3% راهي باش تمشي للدوله باش تتقص اوتوماتيكمون، هذيك خلاص امبو سي ريفوني. معناها البرودويات نتاعنا خالصين قباضه بمسبق في التسويق الشبكي، مش كيما الشركات العاديه. دونك باش نعملوا باش نعملوا الكوموند نتاعنا نبداو ان شاء الله. دونك نعملوا فونت، ننزلوا على فونت، ومن بعد نمشيو لهنا كوموند كيما تشوفوا الريبريك هذه كوموند. ننزلوا على كوموند، نجيو لهنا نلقاو اكسيون، فما الفلاش اللي على اليمين هذايا كي تريونغل صغيره على اليمين، نكليكيو عليها، من بعد نمشيو باسي اون كوموند، نكليكيو على باسي اون كوموند، يطلع لنا المنيو هذا سيليكسيوني ان برودوي، نختاروا البرودوي نتاعنا شنو نحب. هذه ديجا ليستا كامله نتاع لي برودوي اللي تحب عليهم. سينو باغ اكزومبل نحب اني بارفان فري سبيريت، نكتب فري، طلع لي بارفان فري سبيريت، نكليك على البارفان فري سبيريت، وهنا عندي حاشيه كعبه برك نخليها واحده. دونك نعمل اجوتي باش تزاد في الليسته تاع لي برودوي نتاعي. هذيك بارفان فري سبيريت. توا باغ اكزومبل نحب ناخذ كريم ابيزونت هذوما تاع جهه الانفاس. كريم ابيزونت هي واحده 13%، نحب 3 كعبات، وقتها نفسخ الواحد ونحط 3، نعمل اجوتي.
هنا ولات 100,000 برشا. أنا نحب على كوموند باش نعملها قيمة 80,000، ما تفوتليش الماكسيموم 82 حاجة هكا تكفي. ومن بعد مش مشكل يحب حاشي برودوي اخرين نعملهم في الكوموند الثانية، نولي ناخذ 30% افي ونعدي حتى برودوي برك. اما في الكوموند الاولانية يقول لك مينيموم باش تعدي 80 دينار. ما عندكش حق تفوت ال 200,000، هي ما بين 80 ولا 200 كوموند الاولانية، لكن احنا نجمو نعمل 80 دينار برك، ومن بعد الكوموند الثانية نعدي فيهاش نحبوا احنا. باهي دونك انا دو كريم 3 كريم ابيزونت كيما تشوف، نحب نردها دو برك، نحب نقص كريم ابيزونت. شنو نعمل؟ فرصه باش تعرفوا كيفاش نفسخ برودوي. دونك فما اكس هنا على اليمين، الكرو هذه على اليمين البرودوي الكل ننزلوا عليها اكس، ومن بعد نحطوا وي سوبريمي. اش عملنا هنا؟ فسخنا الكريم ابيزونت. توا صح باش نعاود نزيدها مره اخرى الكريم ابيزونت. كريم ابيزونت باش نزيد زوز في عوض ثلاثه، نولي نزيد زوز باش يطلعوا بريسك 80 دينار. توا هنا نعمل اجوتي، بعد ما حطيتها اثنين نعمل اجوتي. باهي كيما تشوفوا المونطون بري كاتالوج ولا 82 دينار و600. الشريره نتاعي هنا 68,660. بالطبيعه كي تطلع بالضبط 80 دينار اللوطه هنا باش تجيك 67,000، لكن كي تفوت 80 بشويه بالطبيعه باش تطلع وافيه على 67. باهي انت هما عندك 20% ريميز، وفما 3% كيما تشوف ريتينيو سوس هذه 3% تمشي للدوله دينار و900. الترونسبور نتاعك كيما قلنا اول كوموند هي غراتوي بلاش هكا صفر ديجا، ويجي معاه كتالوج جديد. كيما تشوفوا احنا نخلصوا التمبري والتي في وكل تجينا فاتوره مع الكولي. دونك كي تحبوا توصل للدار ولا مقر العمل نتاعك تحط بيان سور ترانسبورتور باش يوصل لك للدار، ومن بعد باش تخلص. ومن اللوطه هنا تحت ترانسبورتور ما تنساش تحط الادريس نتاعك، الادريس اللي دخلتها في الكونت هي بيدا تعاود تنزل عليها كيما هنا. فوالا نكليكو عليها تختار الادريس، ومن بعد في الاخر اش تعمل كوموندي. تنزل كوموندي ساي تولي فاليداسيون اون كور، معناها الكوموند اون كور. يبعثوها لك ماكسيموم في ظرف نهار نهارين انت والخدمه اللي موجوده في الربيع. اوكي مرحبا بكم الناس.